يقولون غني الفرح وانا الهموم غناي بها مزرعوني ومشى عزوا علي الماي يقولون غني الفرح وانا الهموم مغناي بهم زرعون وشا عزوا علي الماي نبنطفي ونبج تايه بنص الدرب تايه واخدني الهوى لا رايح ولا جاي يقولون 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 غني فرح. طبعا انا اسمي كرار، اطلع الساعة 6 الصباح ارجع ب 12 للعمل، هذا عملي. اسكن منطقة البياع وتعلمت الموسيقى طبعا على الفطرة اللي هو يم خالي واكاديمي يعزف والدي، درسني اول شيء مقامات وبعدين علمني عود، وطبعا وصلني لمستوى أنا كنت أحلم به. طبعاً نميت الموهبة وتم تطويرها يعني يم المايسترو علاء مجيد، ودا أحضر بروفات والحمد لله واستقبلني برحابة صدر وغنيت أكثر من أغنية، ومحضرين أغنية هم في مهرجان بابل تقريباً بعد تقريباً هيك 5 أيام هيك راح أغنيها، يقولون غني فرح اللي غنيتها هسه، وكلهم ويا أساتذة كلهم طيبين ومريحين ويعطون الشيء المضبوط. وطبعاً طببني يم أستاذ هسه تقريبا بالكراد هم دايدرس استاذ حيدر، تحياتنا له من خلال قناتكم. طبعا امنيتي اني اترك هذا البسطيه واصير ملحن يعني معروف، وشهرتي اوصلها بصوره صحيحه، وانا هسه دا ابدي بصقل موهبتي مع الفرقه الوطنيه للتراث الوطني، واروح واجي دا اتمرن بروفات صحيحه ويا اساتذه كبار. والشغله الثانيه ان انا ما اريد كل شيء، بس ان انا محبه العالم واوصل صوتي، اوصل صوتي يعني للعالم الصحيحه، تسمع طرب تسمع اغاني حلوه وهذا كله. ايتك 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 أنا الواحد سيم نبغي تزف زموعنا الشوقك، مشينا ويد تشبكي تناغر الروح في طيوفك. أنا الواحد سيم نبغي تزف زموعنا الشوقك، مشينا ويد تشبكي تناغر الروح بطيوفه. العمر من غير حب شيفي تلمني بعصرتي جفوفه، يا ريحة مسج يا هي
الليل عذبني ونين الليل يا ريحة مسج يا هيل عذبني ونين الليل مرمرني ونين الليل عذبني ونين هلا درسنا ها مايك بي صوت